FM. الكلمة ليك. بكل حب نستقبل رافع الطبيب الباحث في الشأن الليبي. مرحبا، صباح الخير. صباح النور. وبكل حب زاد. بكل حب. بكل مشاعر فول سنتيمونتال. اكزاكتومون. وانت قلت لي عجبتني في سنية الغناية، دونك فوالا مرحبا. سي ما جينيراسيون. ان توكا مرحبا بك. نحكيو على موضوع يهم تونس، وكأنه تونس مش هامة الموضوع. هذا اللي خلينا نحكيو في الموضوع هذا، خاطر اليوم نقول لك تونس غاطسه في التصنيفات وغاطسه في القوائم وغاطسه في الشأن الاقتصادي نتاعها، الوغ كو العالم قاعد يتحرك والعالم قاعد يحكي على ليبيا، وليبيا اليوم في قلب الازمه الاقليميه وفي قلب الملف الاقليمي المجاور لنا واللي يهمنا برشا، واستقرار ليبيا واستقرار تونس. نبدا معاك من موضوع عوده الارهابيين الى اوطانهم وعائلات الارهابيين الى اوطانهم، واجتماع روما اللي حضر فيه وزراء دفاع. نعطيك القائمه: فرنسا، ايطاليا، كندا، استراليا، تركيا، بلجيكا، المانيا، الولايات المتحده الامريكيه، النرويج، هولندا، العراق، نيوزيلندا، اسبانيا، المملكه المتحده، وتونس والجزائر غايبين عن الاجتماع متاع روما هذا. من الخيارات المطروحه نقل الارهابيين المحتجزين الى بلدانهم الاصليه، والاقتراح هذا قوبل بالرفض من قبل قوى غربيه. ساعه تعليق على اللي حاضرين في الاجتماع. تبارك الله على القائمه، معناها فهمني، قائمه معناها نتاع الناس نضاف، معناها على الاخر. الناس هذوما اصدقاء سوريا اللي جاوا معنا في 2012 وعملوا الاجتماع لهنا باش جندوا الارهابيين هذوما، هزوهم العراق وهزوهم سوريا باش يحاربوا، وبالتالي هما الناس هذوما هما اللي عندهم على ايديهم معناها فهمني معناها دماء السوريين والعراقيين، واليوم متورطين وجزء معناها فهمني من داعش. بالنسبه لي انا معناها الانجليز ولا غيرهم كل شيء، كلهم هذوما الناس اللي كونوا هذا الجيش نتاع المجرمين اللي يحبوا اليوم معناها يفكوه او يعيدوا معناها انتشاره في بعض المناطق. هذا اولا. ثانيا، تونس مش معناها بالحق معناها عندنا مشاكلنا الداخليه الاخيره، ولكن راهو معناها الشان الليبي معناها خاصه على مستوى اعلى هرم في السلطه المساله ماشي معناها ماشي بعيده برشا على الاهتمامات اليوميه، لانهم قاعدين يتابعوا. وبالنسبه لتونس المساله الليبيه ليست مساله فقط امنيه عسكريه، راهي معناها بالاساس سياسيه. فهمني، اليوم اكثر معناها اهلنا في تورغه معناها تم الاتفاق على اساس رجوع من نهار 1 فيفري معناها لبلادهم على 40 كيلومتر على مصراته. فما مجموعه نتاع 120 معناها ارهابي معناها متخلف متعجرف معناها رفضوا هذا معناها الاتفاق. واليوم فما ناس مطيشه معناها فهمني معناها في السرد مساكن معناها، فما عندنا كل نهار تسمع معناها فهمني معناها يسقط شهيد ولا اثنين معناها بالبرد ولا معناها فهمني معناها بالمرض. معناها ليبيا راهي المساله مساله سياسيه ساعه بالاساس، فهمتني، بالاساس معناها على الاقل في المنطقه الغربيه اللي احنا تهمنا. في المنطقه الشرقيه اليوم الجيش الليبي اللي البارح معناها تم الاعلان انه سيتم الاتفاق على اعاده توحيد المؤسسه العسكريه كلها في الشرق والغرب. اليوم الجيش هذا باش يهجم على درنا ويقوم بتحريرها. فما فيتو من طرف مجموعه كبيره من البلدان الغربيه، ولكن بالرغم من ذلك هذا الجيش اليوم فهم انه اللحظه التاريخيه سانحه، وبالتالي معناها سيقوم بتحرير هذه المدينه الاخيره معناها في الشرق الليبي. معناتها بقرار سيادي يهمه. بقرار سيادي. واليوم فما امور معناها كبيره قاعده تصير في ليبيا، وفما تغير معناها للمزاج الشعبي، وهناك توجه تصور معناها ليبيا التي ترفض معناها الانتخابات، حتى معناها في كيفاش يقولوا هي معناها التقييمات الشعبيه نتاعهم الى اخره، عندهم التصعيد وعندهم طرق اخرى معناها للانتخابات. اليوم في ليبيا الناس الكل تدعو للانتخابات. تصور هم فتحوا معناها باب الترشحات من هنا، باب معناها باش يقيدوا في معناها في القائمات الانتخابيه، نمروا من 1,200,000 الى 2,400,000 فهمني من المسجلين. يعني هناك طلب اليوم في ليبيا للخروج من عنق الزجاجه والانتهاء من هذا الوضع الميليشياوي. يقول لك انا ما غلو ميزينا فيه بركه. والله يعطيك الصحه. وخاصه انه راهو فما حاجه ما نحكيوش بها برشا، لانه نهتموا برشا بالشان السياسي في ليبيا، ولكن هناك الظرف الاقتصادي والاجتماعي في ليبيا اللي اصبح اليوم لا يطاق. راهو اليوم اصبح في ليبيا تسمع معناها في بعض المدن معناها انت قلت الفقر مدقع في ليبيا، حتى من با ماء وضوء اصلا موجودين. لا ما فماش سميد. تولي الناس قبل كانوا يقولوا راهو فما معناها الغاز مثلا وصل معناها الى المدينه الفلانيه، وصل دخل بني وليد. تو تسمع معناها يقول لك وصل الروز وصل السميد. راهو معناها ظروف معناها صعيبه ياسر نحكيو عليها. نجم نحكيو على توافق داخل ليبيا شعبيا. اليوم لازم نمشيو انتخابات، لازم الاشياء تتنظم، لازم نمشيو من الفوضى، نخرجوا من الفوضى. اليوم انتهى عهد الميليشيات، قدرتهم على مسك الشارع ولا مسك المزاج الشعبي انتهى. اليوم الشعب الليبي يقول لك
enough is enough. انتهى. اليوم نحبوا نرجعوا نعيشوا كشعب معناها طبيعي، بجيش، بشرطه، معناها فهمني، معناها باقتصاد معناها على الاقل يمشي، بمؤسسات عندها نوع من المصداقيه. لاحظ حاجه البارح لهنا بحذانا في سبراتا اللي كانت المركز الاساسي للارهاب، واللي منها هي انطلقت الجحافل الارهابيه وجات حتى البنغردان. البارح مسيره شعبيه فيها قرابه 12,000 معناها مواطن يطالبوا برجوع الجيش والشرطه. إذا كان واحد صديق مرة فلسطيني قابلته في باريس، قلت له معناها تو كيفاش تعمل؟ قال لي أنا نتمنى أنه ترجع عنا الشرطة والدولة والجيش والبوب ونخرج في مسيره معنا في رام الله يعطيني تريحه. يعني الحاضنه الشعبيه الارهاب اليوم بدات تقلص وبدات تنتهي معناتها في ليبيا اكثر حتى من الارهاب، حتى الميليشيات، حتى بعض الميليشيات ذات البعد القبلي اليوم ما عادش عندها وجود داخل المدن نتاعها. نتذكر انا معناها كانوا نحكيوا قبل على ميليشيا نتاع 28 مايو في بني وليد، انتهت. اليوم ميليشيات داخل مصراتة اللي معناها كانت في وقت من الأوقات هي المركز الأساسي للإسلام السياسي المسلح، انتهت فيها الميليشيات. اليوم فما ناس قاعدة تتكلم وتقول يجب توحيد الجيش الليبي، يجب الرجوع إلى الدولة. يعني فما اليوم معناتها نوع من الصدمة، صدمة عامة الليبية اليوم في ليبيا بالطبيعة، معناتها خليهم يخموا هكا معناتها لازم توحيد. عندما الليبي والليبية معناها اللي كانوا عايشين بكرامتهم إلى آخره يصبح اليوم يمشي يعدي 4-5 سوايع قدام البنك باش يسحب ما يقارب 38 دينار تونسية. يخمم. عندما ليبي يمشي يصلي يفجروا له الجامع نتاعو يولي يخمم. عندما يرى انه تركيا تبعث له في الجرافات معناها بالمتفجرات وتدخل وكانه معناها فما حد شيء وتدخل ويتم استقبالها الى اخره. هذه سي بيان، هذه حاجه باهيه، لكن بمعزل هذا عن القوى الغربيه ولا كيفاش؟ فسر لي معناتها خاطر القوى الغربيه عندها كلمتها زاده في الوضع الاقليمي، ولما يقول لك القوى الغربيه في الاجتماع نتاع روما يعني ضد رجوع الارهابيين الى اوطانهم، ماذا يعني هذا؟ معناتها مزيد من التوتر والفوضى والاستثمار في الارهاب اليوم. اولا القوى الغربيه تتحدث بنفس اللسان وبنفس الكلمه، ما همش موحدين، وكل دوله عندها استراتيجيه نتاعها وعندها المصالح نتاعها في ليبيا. اليوم فما عركه كبيره من بين فرنسا وايطاليا، الناس الكل تعرف الحكايه هذه. هناك اصطفاف امريكا وراء ايطاليا الى اخره، وهناك اسبانيا ايطاليا دعت امريكا للعب دور في ليبيا. علاش معناها لعب دور يا ولدي؟ معناها لعب دور يعني الدخول للجنوب الليبي وتركيز منظومه الافريكا كوم، لا الافريكا معناها فهمني معناتها اجا خذ بايك. اجا خذ بايك، وخاصه معناتها تعرف امريكا باش تتحرك لازم تبعث معناها من الاول المجموعات نتاعها اللي تخدم بها، تلقى داعش الى اخره كل شيء، وتدخل زعما باش تحرر داعش، معناها تحرر الناس معناها من داعش، تحرر الناس من داعش، ثم معناها تعيد صياغه داعش معناها فهمني تردهم اسمه الوريات البيض كما في العراق، ولا معناها فهمني المجموعات الموجوده اليوم معناها في منطقه النتف، ولا معناها فهمني في غيره من المناطق الكرديه الاخرى في الشمال، وتولي معناها موجوده وعندها نوع من الحضور كيش نقول هو اللي عنده مصداقيه وعنده معناها نوع من الشرعيه. هذا هو الخوف. وامريكا دخلت في منطقه لا يمكن ايجاد حل سياسي، وذاك علاش تونس معناها فهمني وبعض البلدان معناها في المنطقه كيما معناها مصر كيما معناها الجزائر قلنا يا ولدي لازم الاتفاق يكون ليبي، نمر الى اعاده صياغه المشهد السياسي الليبي عبر انتخابات، عبر برلمان جديد، عبر حكومه جديده، ثم المرور لاعاده بناء الدوله والسلام والعافيه. معناتها لازم وسطات زاد كيف من دول الجوار كيما مصر وتونس، يعني فما وسطات دي بونز اوفيس يمشيو زاد علاش لا اللي المصالحه قاعد يصير، فموجود فما عمل قاعد يصير، وفما بقى بون معناها كيما البلدان الغربيه مش متفاهمين زاد، راهم البلدان معناها نتاع الطوق او معناها ما يسمى بالجوار الليبي زاد ماناش متفاهمين زاد. الجزائر مصر تونس، بين تونس ومصر والجزائر هناك تقارب، فما بلدان اخرى تنجمش تتحكم فيها. السودان مثلا اللي جزء من المعارضه نتاعها اللي موجود في الجنوب الليبي في الكفره، فهمتني؟ هذوما جماعه معناها والحرب معناها نتاع السودان بين الجنجويد وجماعه معناها دارفور قاعده تصير اليوم في كفره في تزربو. كيف تشاد عندها معناها مجموعات معناها من المعارضه التشاديه اليوم موجودين في معناها في ليبيا. فما مجموعه كبيره من القرعان هذه معناها قبيله موجوده في معناها في تشاد اللي عندها مشكله كبيره مع معناها مع الحكم في نجمنا، قاعده معناها تحتل في مناطق في ليبيا. يعني هناك وضع معناها فهمني معناها معقد. يعني عراق ثاني نجم نقولوا ليبيا معناتها الناس الكل عندها وكالات غادي تخدم عليها معناتها في ليبيا في اقل شويه، لانه معناها البلدان معناها بلدان الجوار معناها ماهيش قوى اقليميه كما ايران وفهمني تركيا الى اخره. اما شنو نجم نقوله لك هو انه ما دام ما تمش التوافق داخل ليبيا من اجل توحيد الدوله
معناها مؤسسات اساسا الجيش والشرطه والبرلمان الى اخره. فمعناها صعيب راهو باش تلقى دائما دول عند العملاء نتاعها. انت راح حاجه اليوم اكثر ناس واقفين ضد الانتخابات في ليبيا هما الطبقه السياسيه موجوده، لانهم عايشين من ما يسمى الريع السياسي. هو يعرف روحه فاسد ويعرف روحه معناها في موجود غادي لانه القوى الغربيه تسانده وقاعد معناها ياخذ معناها في الرشاوي من عند الشركات يعني. اي بالتالي شي يهمه تصير انتخابات ما تصيرش انتخابات، بالعكس يقول لك انا نتمنى انه يتواصل الوضع هذا الى ما لا نهايه. ما تشوفش رافع طبيب انه معناتها هذه ميسيون امبوسيبل؟ يقول لك اليوم جنوب الصحراء كله معناتها قواعد ارهابيه وارهابيين، فما حتى استقطاب للارهابيين العائدين الى جنوب الصحراء، وليبيا منفذ على لنقل الطاقه ونقل الثروات المنهوبه. معناتها مسألة صعيبة مش سهلة للدرجة هذه، معناتها انه باش نوحدوا ليبيا ويا نعملوا انتخابات وكذا. شوف استاذي معناها انا عمري ما نقارن معناها ليبيا وتونس بما يسمى جنوب الصحراء وهذه البلدان معناها الكاكاويه معناها اللي ما عندها حتى وجود. انا مشيت لمالي، مشيت لتشاد، مشيت للنيجر، لا يوجد شيء اسمه مالي ونيجر، حتى شيء. هذه مجرد معناها فهمني سون دي فورم سور دي كارت، معناها لا فما لا دوله لا فما معناها فهمني مرتع نتاع ناس عندها سلاح لا وشويه دوله معناها نتاع فساد الى اخره. الناس اللي يعرفوا اللي معناها هنا معناها نقولها معناها ونتحمل مسؤوليته. معناها الرئيس نتاع مالي تم انتخابه على اساس انه معناها ممثل للمافيات نتاع الدروغ. معناها الناس الكل تعرف هذه. بالتالي ما تقوليش معناها هذه ليبيا دولة غنية، ليبيا دولة عندها نخبة من السياسيين ومن الكوادر إلى آخره، دولة معناها عندها لغة موحدتها، دولة عندها معناها في وقت من الأوقات المدارس في كل مناطق، معناها تقول سبها ولا القطرون ولا التجاري ولا غات ولا السلوم ولا معناها فهمني الكفرة ولا معناها فهمني معش أنا معناها زوارة، معناها كانت فيها مدارس ومعناها وفيها سبيطارات وفيها معناها وجود نتاع الدوله وفيها موظفين الى اخره. البلدان تحكي عليها ما فيها حتى شيء. اما الان بؤره فوضى ليبيا صحيح، ولكن في نفس الوقت هناك حاجه اسمها سي جو بو بيرميتر لو ناسيوناليزم ليبيان. فما نوع من الوطنيه الليبيه اللي منها لا يمكن فسخها. واليوم الوطنيه الليبيه هي اللي تدفع الليبيين للقول علينا ان نتوحدوا لا لشيء الا للحفاظ على ثروتنا. وهذه بوادر ايجابيه بالطبيعه، وهذه نجموا نعملوا عليها من بعد في الاستقرار في ليبيا بعد، خاطر القرار كي يخرج من الشعب يخرج من الناس اللي اصحاب الارض وقت نجموا نتمانوا معناتها على فما جزء كبير من ليبيا راهو معناها الشيء هذا قاعد يصير فيه. نقولوا نحن راهو الفوضى في ليبيا، لا الفوضى موجوده في بعض المدن في المنطقه الغربيه، نكونوا واضحين معناها وبتاتر معنا في درنا. اما راهو في برشا مناطق في ليبيا اليوم يحكم فيها الجيش والشرطه وما عندهم حتى مشكله على مستوى المؤسساتي. معناها تمشي مثلا المنطقه برقه كامله معناها فهمني من جدابيه حتى معناها السلوم يا وكم بروبليم. كان صاروا تصويره نتاع خريطه البورسنتاج نتاع سيطره الجيش المشكله هذيك نتذكر معناها استاذي مره فسرتك قلت لك الشعب معناها الكتله الديموغرافيه الكبيره نتاع ليبيا موجوده في المنطقه الغربيه فهمني كيفاش، والكتله معناها فهمني الاصغر موجوده في الجنوب وفي المنطقه الشرقيه. لكن المشكله الكبيره شنية هو انه ثروات موجوده في الشرق وفي الجنوب يعني حيث لا توجد الكتله معناها الكبرى. بالتالي كي نحكيو معناها فهمني على المناطق اللي ريلاتيفمون فيها نوع اون باسيفيكاسيون سوسيال، نلقاو معناها المنطقه الشرقيه اللي فيها المثلث معناها نتاع الهلال النفطي معناها 60% من الثروه الليبيه. واليوم معناها باش نعطيك مثلا احدى المؤشرات الايجابيه في ليبيا انه ليبيا عندما صارت الاحداث عام 2011 كانت تصدر ما بين 150 200 الف برميل، اليوم وصلت المليون. ليبيا عندها قدره توصل 4 ملايين برميل، راهو حاجه من ما توصل حتى قد العراق، يخليها منطقه مغريه جدا مع القوى الغربيه. وبالتالي هالقوى الغربيه اللي تحكي عليها فما قوى غربيه انترفونسيونيست كيما ايطاليا تحب تدخل معناها وتحب تكون عندها قواعد الى اخره. فما دي بي كيما فرنسا اللي هي بلوتو انتريسي باغ لا ريكونستركسيون اعاده اعمار واقتصاد الى اخره وقاعد تشتغل على شيء هذا. وفما بلدان معناها غربيه اللي ما عندهاش معناها في السوق مذوق، اما تقول لك ما يصيرش معناها مادام مش تحل السوق خلينا نكون موجوده كيما هولندا كيما معناها فهمني معناها بعض البلدان الاخرى نتاع اوروبا الشماليه. في علاقه بتونس والقوى الغربيه نقعدوا في الاطار هذا. يعني حلف الناتو دعا تونس الى انه يصير ايشانج بيناتهم الزوز، نعملوا قاعده عسكريه في تونس ونحن نقدموا مساعدات دائمه للجيش الوطني التونسي والقوات الجيش لحمايه الحدود. وعبد الكريم الزبيدي قال لا. شنو رايك في تونسي وراجل
ما معنى قاعده عسكريه لحلف الناتو؟ هذه انا قاعده عسكريه يجيب لنا كل المشاكل. هم عندهم قاعده عسكريه في تركيا، بلاد موجوده في حلف الناتو معهم 54. وكانت في وقت من الاوقات هي راس الحربه تاع حلف الاطلسي، كانت هي معناها موجوده في وسط الخاصره تاع روسيا. تصور معناها عندها حدود مع الاتحاد السوفيتي، مع ارمينيا، مع جورجيا الى اخره. واليوم عندما ترى كيفاش معناها الامريكان يتعاملوا مع تركيا، مع قاعده انشرليك. تصور انت معناها يجيب السلاح من امريكا يحطوا في قاعه انشرليك، ومن بعد معناها يهزوا من قاعه انشرليك يعطيه معناها فهمني الجماعه في القامشلي في جنوب في معناها في شمال سوريا جنوب تركيا، ويسلح به في الاكراد باش يضربوا فيه الاتراك. معناها يا ودي هذو ناس ما يعترفوش بوجودك اصلا. هذه تركيا 100 مليون وعضو معنا في حلف الناتو، واحده معنا فهمني اكبر القوى العسكريه في المنطقه، وتعامل معها بالطريقه هذه. ما ادراك كيفاش تعمل معنا احنا في تونس. يا ولدي لا حشنا لا باللوطان ولا حشنا بحد حد هنا، فهمني. عندنا جيش خلينا نفسروا للمستمعين نتاعنا قاعد ينتصر على الارهاب في الجبال. فرضا معناتها عندنا قاعده عسكريه نتاع الناتو، شنو باش يصير في تونس؟ فرضا نفترضوا معناتها خلينا نفسروا الوضعيه معناتها تنجم تكون اذا كان عندنا قاعده عسكريه. عمرها امريكا حطت معناها قاعده عسكريه في منطقه، خاصه في المنطقه معناها العربيه ولا معناها في الشرق الاوسط، وحلت المشكله؟ بالعكس زاد تعقدت المشكله. شوف انت مثلا معناها قاعده عين الاسد في الانبار، ما موجوده من عام 2003، فهمتني؟ اسكو سا امبيشي داعش انه تحتل الانبار مده 4 سنين؟ جميل يا ودي ما عندها حتى معنى قاعده عسكريه. معناتها الحرب على الارهاب حرب وهميه حسب رايك؟ لا مش وهميه، لا مش وهميه. معناتها للايهام انه قاعده للايهام باش نحاربوا داعش؟ لا، الحرب ماهيش معناها فقط عسكريه، فما معناها تداخل نتاع المعطى المخابراتي، ونعرفوا اللي داعش فهمني سيت اون سوسيتي ا بارتيسيباسيون. يعني فما دواعش تابعين تركيا، دواعش تابعين امريكان، دواعش تابعين معناها بعض البلدان الاخرى الى اخره. وكل ما تصير معناها المعارك نراو معناها داعش كيفاش يتعامل. في الرقه مثلا فلقوا بلاد كامله الامريكان، ما عادش موجود الرقم بقوسين معناها فهمتني. لكن دواعش خرجوا كلهم بسلاحهم وبعائلاتهم معناها في كيران وفي معناها وحدات كل شيء، ومشاو. وتوا قاعد يتم تدويرهم في بعض المناطق معناها في العراق وفي سوريا من اجل ان يلعبوا ادوار اخرى. ايش معناه؟ معناها معناها توافقات مخابراتيه صارت ما بين الامريكان ودواعش. وهذا مش نحن نقولوه، راهو سو سون دي اكسبير امريكان كي لو ديز، مش نحن. فما صور. باش نجيك بعد الاخبار. انتهت المهمه في العراق وانتهت المهمه في سوريا، والآن المهمة القادمة ليبيا وشمال إفريقيا ونقولوا القارة الإفريقية، الساحل والصحراء أو الساحل والصحراء. يعني اليوم كيفاش تونس تستشرف المستقبل؟ تونس كيف ستعالج الأزمة هذه؟ يعني عندنا توانسة في ليكون متاع في ليبيا متاع الإرهابيين، كيف التعامل معهم؟ يعني إذا كانوا يحبوا يرجعوا هل نجم نرجعوهم ولا؟ يرجعوا وين؟ سؤال أسئلة مطروحة معناتها تجاوبني عليها من بعد. اسكو يرجعوا للمقاضاة للمحاسبة أم نرجعوهم الجملة؟ عندنا جثث بتاع توانسة موجودين في ليبيا، عندنا أطفال وعائلات بتاع الإرهابيين، لا عندك مساجين موجودين في ليبيا. حتى أولاد الإرهابيين ونساء الإرهابيين. معناتها هذوما اش نعملوا فيهم؟ اليوم بعد الأخبار نحكيو في الموضوع هذا، نحكيو على الموت القادم نقولوا من الشرق إلى شمال إفريقيا وإلى غرب وساحل إفريقيا، وبالتحديد زاد كيف ليبيا. سألت قبل الأخبار قلت لك هل معطيات جديدة ويعني إعادة تمركز الدواعش في ليبيا، تونس ماذا عليها أن تفعل؟ اليوم تونس ولات قبلة نتاع برشا زيارات، كما رجب طيب أردوغان، كما آخر مرة إيمانويل ماكرون، كما دعوة لوتون لتونس بإقامة قاعدة. معناتها اليوم يريدون تونس أن تلعب دور في حل المشكل الليبي. كيفاش استثمار ذلك اليوم رفعت بيب؟ أول حاجة الساعة خلينا نقسم السؤال نتاعك على 2. اليوم فما إعادة إحياء لداعش في ليبيا، سي انكور بلو غراف. علاش؟ لأنه نعرفوا اللي فما بعض العمليات صارت في جنوب معناها الهلال النفطي في منطقة اسمها مزدة، واستشهدوا 4 من العسكريين من طرف معناها مجموعة تبع داعش، وتم حتى القاء القبض على الشيشاني هذا اللي هو معناها قائد المجموعة هذه واللي كان موجود في سرت. اليوم فما حديث أنه داخل سرت فما مجموعات، لأنه معناها ما تمش إعادة الأعمار وما تمش إرجاع السكان إلى سرت، فما مجموعات داعشية بدأت تتحرك داخل سرت، وقامت حتى بالهجوم على بعض عناصر البنيان المرصوص. اليوم فما مشكله كبيره على حدودنا احنا في تونس. اليوم المجموعات اللي تم طردها من صبراته واللي اليوم موجوده في معناها منطقه معناها ركدالين جميل الى اخره، وهذوما ناس ما همش بعاد برشا على تونس وفيهم توانسه. المساله الثالثه اللي نحب نحكي فيها
هي معناها السجناء او معناها المسجونين من طرف البنيان المرصوص سواء الجيش الليبي واللي هما توانسه تابعين داعش. اليوم مثلا نعرفوا اللي في معناها في سجن طمينه مثلا في مصراته فما قرابات 20 تونسي. اليوم عندنا قرابات معناها فهمني 40 تونسي موجودين معناها في السجون المعترف بها والغير معترف بها في المنطقه الشرقيه، وبالتالي هنا عندنا مشكله كبيره. هذا من الناس معناها موجودين والى حد الان احنا ما عندناش معناها ان اكسي ديريكت ليهم هما، ومانيش قاعدين معناها نقوموا معناها بالتحقيقات بصفه مباشره، والليبيه معناها فما مجموعات قد لا تكون صديقه لتونس، وبالتالي كل مره تخرج لنا معناها ارهابي تونسي يتكلم دون اون فيديو ويحكي في حكايات تنجم تكون لا مانيبيولاسيون. هذه مساله معناها لازم نتبعوها، ولكن الاخطر من هذا الكل هو انه اليوم فما مجموعات وخاصة سرايا الدفاع عن بنغازي اللي موجودة في مصراتة واللي هم معروفين معنا اسلام سياسي مسلح، قاعدين يطالبوا بإطلاق سراح الثوار بين ظفرين معناها اللي هما الدواعش وجزء منهم توانسة. نأكد لك حاجة، إذا تم إطلاق سراح الجماعة هذوما بالقوة، وديجا صارت معنا إطلاق سراح نتاع بعض الإرهابيين اللي مش توانسة ليبيين من طرف مجموعات داخل مصراتة، كون متأكد الوجهة نتاعها لن تكون لا بنغازي ولا الرجمة ولا معناها الشرق، باش يرجعوا كل تونس. هذه معناها مسألة معناها مؤكدة. وبالتالي اليوم عندنا ملف كبير تونسي موجود في ليبيا اسمه سجناء داعش. هذه حاجة. مسألة تطور العودة أو معناها عدم العودة واستثمار معناها الدول الغربية إلى آخره. أنا أكد لك حاجة، في هذه المعارك وخاصة معناها بعد معناها فهمني ما بعد الحداثة وما بعد حرب معناها فهمني العراق والخليج، البلدان الغربية أصبحت تتعامل مع الدول وكأنها ديفيزيبل. نخدم بيك وبعد ما نجني بلي بوزون توا. مالي مثلا عندما ترى كيفاش تم التعامل مع مالي وتم تقسيمها وتم ضرب الدوله الى اخره من طرف الفرنسيس اللي هما حلفائهم ومؤسسي لهذه الدوله. تفهم الى اي حد اليوم الدول الغربيه ما عادش يهمها في مصيرك، ما عادش يهمها. معناتها الدول ما يهمهاش في مصير تونس. بيان سور. تحب تلعب يحبوا تونس تلعب دور فقط لارضاء المطامع الغربيه. لكن يكون انتيغري دون لور استراتيجي. اليوم ايطاليا عندها une استراتيجي وفرنسا عندها une استراتيجي. اليوم معناها ايطاليا اللي تخي كلير تقول لك اليوم لازم تونس وليبيا يولي فيهم معناها دي كون دو كونسنتراسيون بور لي ميغران. اي ميغران يتعدى في البحر الابيض المتوسط نشدوا انا في لامبادوزا ونشدوا في البحر الابيض المتوسط رجعوا ليبيا ولا تونس، بغض النظر عن المسائل معناها نتاع معناها حقوق الانسان وبيع الرق الى اخره. الارهاب والهجره غير شرعيه يتقاطعوا. وفي نفس الوقت انت تونس وانت ليبيا تحميوا لي معناها المصالح النفطيه نتاعي نتاع شركه اني الموجوده في منطقه صبراته ومنطقه معناها في جنوب الزنتان والسلام والعافيه. ليش مطلوب منك؟ لو ريست ils s'en foutent éperdument. وتصير لك مشاكل داخل دولتك واحد كل شيء ما عندوش مشكله، يصنفك على معناها فهمني اللوائح السوداء والزنصفوريه ما عادش عنده مشكله. ومثال ثاني ايمانويل ماكرون جا لتونس بخلاف العلاقات المتينه بين فرنسا وتونس، هنالك قضايا معناتها تم الحوار فيها في الشأن الليبي في تونس في خلال زيارة ايمانويل ماكرون لتونس. فما حد يحاول مقابلة سراج في تونس. ما وراء معناها فهمني الشاشية اللي لبسها في سيدي بوسعيد والصور معناها نتاعها. ايمانويل ماكرون كيس كيل في فهمتني كيفاش جا الى اون فيزيون تاع لا ريكونستركسيون في ليبيا اللي تونس باش تكون اون دي بلاتفورم نتاعها هي، وإلا ديسكوتي معنا فني مع ناس من هنا ومن غادي. السراج اللي حكيوا معاه هذا السيد السراج هذا ما تصورش حتى يحكم حتى في معناها في الشاوش نتاعو معناها اللي واقف قدام الباب. السراج تحكم فيه 4 ميليشيات داخل طرابلس او اونتر كومي الشرعي. شرعي شرعي انت تحت الشرعيه انت ما الشعب الليبي يعطي الشرعيه. واليوم فما شرعيه السلاح في ليبيا وهي اللي راهي في الاخر معناها فهمني معناها باش تفرض الحل السياسي، وهناك شرعيه معناها جايه من برا وما عندها حتى معناها حضور في البلاد. اليوم السراج عمل اتفاق مع اهل تورغه وغير قادر انه معناها فهمني ما يتحكم في 120 ميليشياوي. معناها بوغ تو دير راهي المساله معناها في ليبيا الناس اليوم قاعده تخطط وتعمل الى اخره، ولكن في نفس الوقت مش قاعده تاخذ معنا اعتبار لا الوضع الاقليمي اللي احنا موجودين فيه في تونس اليوم. معناها منطقه هكريت معناها بتاع زلازل متواصله الى حد ما عادش نشعروا بالزلازل. ليبيا اللي هي اليوم معناها على مفترق طرق يا تمشي نحو توحيد الدوله يا معناها صومه لا معناها ديفينيتيف. وفي نفس الوقت هناك بلدان ما كناش نسمعوا بهم معناها فهمني على المستوى الاقليمي ولا تلعب في دور كيما قطر كيما درا شنو فهمتني. مع هذا الكل هناك مشكله في تونس اسونسيال، هو انه الى حد الان ما فماش توافق دخلنا هنا في تونس حول الملف الليبي.
اليوم فما معناها رجال سياسه واحزاب ومجموعات وقبائل في ليبيا باحثه معناها برساله تنديد بالتدخل في الشان الليبي ضد معناها فهمني احد القيادات هنا السياسيه في تونس، فهمني اللي كانت قبل. واحنا كنا بصفه اخرى معناتها مساهمين في التدهور وضع لا بعض الناس لله مش نحكي فيه الموضوع خاطر اما قبل ما نمشي للفاصل الاعلاني يعني نجم نكونوا احنا ان اكسيلونس سو تريتون في كوم هكا بي نتاع معبر تقول انت معناتها دوله معبر سو تريتون اي اكتور معناها سو تريتون في بعض الحاجات اكتور في حاجات اخرين يا با بروبليم. مثلا اعاده معناها بناء التعليم في ليبيا نجم نكونوا احنا لي زاكتور. اعاده مثلا باغ اكزومبل معناها تو سكي رابور افيك لادمينستراسيون احنا توانسه نجم نكونوا معناها فهمني دي ريكونستركتور دو لا ليبي. بون في التليكوم وفي معناها وفي اللوجيستيك وفي البترول اون بوتر ديكسيلون سو تريتون بوركوا با. التصنيف الاخراني باش نحكيو عليه محطوطين في القائمه السوداء حول خطر تمويل الارهاب. هل نحن ساهمنا في تدهور الاوضاع في ليبيا ام لا؟ والقضايا تاع تمويل الاموال وتبييض البارح سمعت رقم معناها غريب. هو تونس معناها فهمني اول دوله على معناها في قائمه اكثر عدد من الارهابيين المفتش عنهم معناها دوليا. ورايك في الرقم هذا؟ 1600 عنا. راجعين لأكثر تفاصيل بعد الفصل. كابوتشينو يا غرام يا غرام يا غرامي الدنيا بك تحلاني. اليوم أورانج تقدم لك الفورفي موبيل الجديد غرامي، معاه تتمتع كل شهر بساعة 25 وإلا 40 جيجا انترنت في تليفونك ابتداء من 20 دينار في الشهر. عرض بالفاتورة أما سانز انجاجمون. عيش غرامك معاك في اللي تحبه. أورانج. كابوتشينو. رفع طبيب الباحث في الشأن الليبي سؤال مباشر ويقتضي إجابة مباشرة. هل تونس ساهمت فيما يجري الآن في ليبيا؟ خلينا نكونوا واضحين. مش انا نقول هذا معناها وزير الداخليه معناها سي محجوب معناها وزير الداخليه السابق عطى ارقام تاع تونس اللي مشات معناها للعراق وسوريا، وكانت الدوله التونسيه معناها في عهد ترويكا معناها مساهمه في الشيء هذايا. دورها كان هذا معناها الدور الموكول لك المجموعه اللي حكمت في تونس من 2011 اخر 2011 حتى 2014. هذاك دورها ان تمشي تعمل جيش باش يتم اسقاط سوريا. بقى عندما انهار المشروع وقلناها الكلام هذا نحكيو فيه رانا نعاود فيه تمام 2013 قلناها لكم. راهو نهار اللي ينهار المشروع ce ne sont pas les Européens qui vont payer le prix. Bien sûr انت tu es le fusible انت. اما خير هو عنده ماكينه وعنده لمبوبه وفي الوسط عنده فيزيبل، يخسر لمبوبه والماكينه ولا يخسر الفيزيبل؟ tu es le fusible. il faut معناها فهمني تو معناتها حتى الصناعات الملوثه على مستوى الارهاب خدموها في منطقتنا. on a joué le sale rôle. راهو شوف يا صديقي راهو معناها ديما ماك تعرف عندما تصير احداث تاريخيه كبيره وقتاش تبدا تقال الحقائق، عندما يبداو الكتاب والشعراء والسينمائيين يبداو يحفروا في الذاكره. راهو نهار نبداو نحفروا في الذاكره ونخرجوا الشيء tu vas voir معناها لو رول معناها فهمني معناها لو سال رول هيستوريك كو لا تونيزي اجوي. اليوم يقول لك والله احنا حاطين على القائمه السوداء، شنو نكتب على بعضنا؟ خير معناها الارهاب كان معناها فهمني قدام الليسيات والجامعات، كنا ناكلوا في الطرايح نحن معناها قدام معناها الخيمات الدعويه. فما استاذه تو ما زالت الفيديو تدور خرجت معناها فهمني قالت لهم بربي نقصوا انا قاعد نعطي في الدرس فهمني، جابوا لها تلامذه نتاعها توا طريحه. لا كنا نذكروا المشاهد السوداء اللي عشناها بصراحه معناتها مشاهد سوداء وشرطه دينيه في الشارع ومعناتها بالموتورات وفلوس واللي يتكلم يتعنف وانت لازم تكون معاهم يا كمش معاهم يهدر دمك معناتها ما نجموش نكتبوا على بعضنا. ما عشناها المشاهد هذيا مع بعضنا. tu as accepté de jouer ce rôle. donc l'Europe اش عملت؟ في وقت من الاوقات كان يعجبها الشيء بون لافي بوزوان دون ارمي، انت عملتيها لارمي معناها فني من الجهلاء نتاعك نتاع بلادك مشاو قاتلوا غادي في اسمه قتلوا معناها خاطر ما عمرهم ما قاتلوا معناها. انا الى يوم هذا نتمنى ولهنا معناها ابعث معناها برساله معناها للدواعش بربي يبعثوا لنا فيديوهات وين راكم تقاتلوا فهمني. لا نعرفوا منكم الا الدوابر، لا نعرفوا منكم معناها فهمني معناها المقبلين معناها الناس كل مره كان ظهوراتكم معناها فهمتني نهار كنتم هاربين. نتمنى نرى نهار معركه داعش ضد الجيش فهمتني، راهم كان يذبحوا ويقتلوا اما معناها عندما تجي المعركه معناها فهمتني ينسحبوا فهمتني. الناس هذوما عمرهم ما حاربوا ولا حتى شيء، خسروا الحرب واليوم عندما تخسر الحرب هناك دول لازم تدفع الثمن. بالطبيعه الحرب العالميه الاولى مش فرنسا وانجلترا دفعوا الثمن فهمتني. لومبير اوسترو هونغروا ما نعتبروش بالتاريخ احنا ما نقراوش تاريخ باش نرجع لك في الاطار هذا ما نقراو شيء نحن في الاطار هذا باش نقراو ملف
والبارح حكينا فيه البارح في كابوتشينو مع مروان فلفال، ناطق رسمي باسم حركه مشروع تونس. سمعت حكينا على تصريحات وقت العقيد المسماري الليبي، وحكينا على اكثر من 4 مليارات دخلوا لتونس عن طريق بنك قطري تونسي مشاو البنك عمومي تونسي في فرع تطاوين، ومشاو لفائده عسكريين توانسه. المهمه ما نعرفش اسكو انت تنجم توضح لي المهمه اللي استهدفت الفلوس هذه وين مشات، وشنو المهمه اللي قاموا بها؟ انا انزل الجيش التونسي ساقبل كل شيء. قلت عسكريين تو ما قلتش العسكر بكله، قلت عسكريين. ولا شنو يا اخي لا يخطئون معناتها فما فما تصنيف وتصير خيانات في العالم الكل معناتها. فما تصنيف معناها في معناها عالمي، معناها تعملوا منظمه الشفافيه والديمقراطيه للقوات المسلحه والشرطه في العالم. تصنف الجيش التونسي كاقل جيش عربي على نطاق الفساد، يعني كل جيش عربي افسد معناها. ما يمنعش فما في كل معناتها سلك خونه ويخونوا في البلاد. ولهنا كما قلنا بكري ما نقراوش، فما امور قاعد تكتب مع كل اسف. فما معناها خرجت دراسه نتاع معناها فهمني ميزون دو لا بي دو جنيف اللي هي متخصصه في تجاره السلاح في العالم، وخاصه معناها السلاح اللي قاعد يدور في بعض المناطق معناها بؤر التوتر. يعطي لو نومبر نتاع السلاح اللي دخل لتونس عام 2011 ومر لليبيا. ايوه. وتعرف سيادتك اللي شيء ذا ما نجمش يمر من غير ما عينين تراه. دونك اسكو فما عينين تم معناها ما راتش، اسكو فما عينين تم رشوتها باش ما تراش الى اخره. غالي مسألة انا اللي سمعته البارح حكومه مهدي جمعه رات الملف، وحكومه الحبيب السيد رات الملف. لا انا نحكي على السلاح اللي مر. اي نحكي على الملف شبهه المال اللي جا لتونس وبصدد تم تمرير السلاح بالطبيعه. معناها ما دام دخل السلاح معناها تدخل مع الاموال. شوف فما معناها ان تريبتيك في العالم، معناها ثلاثيه لا يمكن فكها، فهمتني؟ السلاح المال والدروغ. بس تلقى فيها السلاح تجاره السلاح، تلقى فيها الدروغ، تلقى فيها معناها فهمني المال معناها المبيض ديما في نفس المناطق. تلقى فيها الاستقطاب والجوسسه والخيانه. وبالتالي معناها فهمني هالممر اللي معناها فهمني سمح انه معناها قبيله كيما الزنتان ولا مجموعات نتاع جبل الغربي ولا معناها غريان ولا معناها منطقه معناها فهمني القلعه ولا غيرهم توصلهم هذه الكميه المهوله من اسلحه. هما معناها فهمني جزء صغير من الشعب الليبي. لما نحكيو على زنتان نحكيو على 40,000، ما نحكيوش على 4 ملايين. 40,000 عندهم معناها فهمني ما يقارب السلاح اللي موجود في المنطقه الشرقيه كامله، فهمتني؟ وناس استغنيت بتجاره السلاح. السلاح هذه باش توصل لهم دخل معناها من بعض الموانئ التونسيه. هذا قبل انتخابات 2011 ولا بعد انتخابات 2011؟ قبل ومن بعد. قبل ومن بعد. ايوه داكوردو. لانه فما حاجه احنا ننساوها، راهو الحرب اللي صارت في ليبيا ما كانش فقط الحرب من اجل اسقاط القذافي، هي الحرب الاهليه اللي صارت من بعد من اجل تصفيه المجموعات التي كانت ضد المشروع نتاع الاسلام السياسي المسلح. ما تنساوش حاجه، حرب 2014 سبتمبر 2014 ما يسمى بحرب المطارات كانت كسر عظم ما بين قبائل ليبيه، قبائل مع المشروع الاسلام السياسي وناس ضده، وتم معناها فهمني اغراق ليبيا بالسلاح وقتها مش قبل. اي هنا اللي سائل يسال معناتها الغطاء السياسي من يتحمل المسؤوليه السياسيه؟ والله كل واحد كان موجود في السلطه وراه الشيء هذا يتعدى قدامه، فهمني؟ لانه تونس معناها عندها نوع معناها من العقيده، فهمني؟ فيها شيء عدم التدخل في معناها في الشان معناها العسكري والامني والاستخبارات نتاع الدول المجاوره. صحيح نجم يكونوا عندنا راي، نجم يكونوا عندنا عيون ترصد الى اخره، ما يسالش، وهذا معناها مشروع، ولكن انه ندخلوا معناها فهمني في قلب الموازين معناها داخل دوله، كون متحقق من حاجه انه معناها رده الفعل قد لا تطول وباش ترجع لك مره اخرى. واليوم قاعدين نشوف فيها في تونس، ولهنا بربي ناكد لك حاجه. اليوم عندما نحكيو على انتخابات في ليبيا مالوغوزمون مرينا عليها بكري مرور الكرام، لاني انا احمل لها من العباد نؤمن انه معناها ستكون هناك انتخابات في ليبيا وسيعاد. انا قلت قبيله ميسيون امبوسيبل، لكن ان شاء الله تكون بوسيبل. لا لانه معناها فهمني راهو الشعب الليبي برغم كل شيء راهو قبائل ومدن الى اخره، ونهار اللي يقول باش نعمل واليوم فما معناها تمشي معناها في الشيء هذا. نهار اللي بتصير انتخابات في ليبيا وحنا نعرفوا معناها قاعدين نتبعوا حتى في الناس اللي قاعده تسجل والناس اللي قاعده تتحرك على الميدان الى اخره، كل ما تحقق الناس اللي ساندتهم الحكومات التونسيه المتعاقبه خاصه في عهد الترويكا وغيرهم، وكان جزء من الحرب الاهليه داخل ليبيا. الناس هذوما باش يخسروا مواقعهم في ليبيا بصفه كارثيه، والناس اللي باش يطلعوا عندهم مشاكل مع تونس
كدوله، لانه الى حد الان صحيح انه معناها فهمني الرئاسه في تونس توا معناها عاودت معناها فهمني سوات الامور مع معناها فهمني فما تردد المسانده هو يقول لك الدوله التونسيه الى حد الان معناها فهمي ما قالتناش شنو اللي صار. مش قرار واضح يعني المحمودي صحيح. طيب انا اكد لك حاجه غدوه، المحاميد اللي بحذانا جيراننا وخياننا فهمني كيفاش، ومعاهم زنتان ومعاهم معناها فهمي ورشفاني الى اخره باش يطلعوا ناس للبرلمان معادين للدوله التونسيه. اليوم اضحى ضروري انه القرار يكون موحد تجاه الملف الليبي، وكيفاش باش يكون القرار موحد واحنا مازلنا ما حاسبناش وما سائلناش الفتره اللي صار فيها هذا الكل واللي حكينا فيه كما قضيه المسماري. معناتها اليوم مشكل كبير، يعني التفكك الداخلي وتورط اطراف داخل تونس في الفوضى اللي صار في ليبيا، هذا اللي يخلي اليوم الموقف مرتبك نوعا ما تجاه الملف الليبي. لانه لحد الان ما عندناش معناها إرادة واضحة أن نقولوا معناها لبعض المجموعات اللي تورطت معناها في الشأن الليبي واللي كانت تورطت في الحرب معناها في سوريا إلى آخره أن تبتعد من المشهد كفاية حتى نصلحوا معناها ما يمكن إصلاحه. لأنه معناها فهمني إذا فرنسا تنجم تدخل غدوة معناها فهمني ليبيا عبر معناها تونس وعبر طرابلس وعبر مصراتة وحتى عبر معناها بنغازي، احنا كان عندنا كمدخل بركة اللي هو معناها بنقردان وبتاتخ معناها فهمني ذهيبة. إذا بنقردان يولي معناها ما بين ايدين مجموعات كيما النوايل وكيما معناها فني ورشفانه وكيما معناها العلالقه وكيما غيرهم، انساه ما عادش تدخل ليبيا، لانه معناها عنده مشكله كبيره معك انت فهمني، مشكله مست شرف راي معناها راي انك تسلم واحد معناها فهمني معناها طريد عتيق يتسمى فهمني كيفاش، راهي مساله خطيره. وزيد فوق هذاك عندك المنطقه معناها الجنوبيه فهمني كيفاش فيها زنتان وفيها معناها جبل الغربي الى اخره، عندهم معناها مناصبينك العيدان. نحب نختم انا بسؤال يفتح افاق، يعني نرجع للتصنيف نتاع تونس كمنطقة أو دولة فيها خطر تمويل الإرهاب وتبييض الأموال. يعني شنو الرسالة؟ شنو حب يقول؟ يا جماعة احكي مع بعضكم، نحيوا الخوار اللي عندكم، أبعد بعض الأطراف اللي قاعدة اللي عملت مشاكل على مستوى الإرهاب وتبييض الأموال. يعني شو يحب يقول؟ مساج شنو بالضبط؟ شو يحب يقولوا لنا؟ هناك دورة تاريخية انتهت، الربيع العربي وكل شيء وعاد التفكيك الى اخره انتهت. اليوم معناها دخلنا في معناها في طور اخر جديد معناها فهمني نتاع معناها ما يسمى هذا مشروع القرن نتاع معناها نتاع ترامب ومعناها فهمني محمد بن سلمان الى اخره. وفما دول مازال عندها دور، فما دول ما عادش عندها دور، فما مجموعات سياسيه معناها فهمني كيما الاخوان المسلمين كان عندهم دور معناها فهمني اليوم ما عادش عندهم حتى دور الى اخره. وبالتالي هناك اليوم معناها فهمني ضروره لتونس ان تقرا التغيرات الاقليميه وتفهم انه معناها المجموعات اللي معناها صوتها عالي معناها قد تكون معناها موافقه للشعبيه نتاعها اليوم دورها معناها فهمني اصبح معناها انتهى دورها. لا معرقل اكثر، لا ما يصيرش، احنا كنا خيان تونس عايشين مع بعض، اما اصبح معرقل. ولازم يفهموا انه اذا باش يواصلوا في الدور هذايا ما عادش باش يمسوا معناها فهمني معناها التحالفات الداخليه كل شيء، باش يمسوا وضعنا الاقليمي ومستقبل تونس. انا واحد من العباد ناكد لك حاجه، لا فرنسا باش تخرجك ولا امريكا باش تخرجك ولا حتى باش تخرجك من الازمه الاقتصاديه نتاعك ولا البنك مونديال باش يخرجوك ال 500,000 بوست دو ترافاي اللي فما في ليبيا اذا بدات اعاده الاعمار. اما رد بالك اذا نحن ما وصلناش اليوم حضرنا رواحنا لاعاده الاعمار سياسيا واقتصاديا وعلائقيا واجتماعيا، راهو تعرف شكون يجي يبني في بلاصتك؟ باش يجي السيد من بنغلاديش والسيد من نيبال ومن نيجر الى اخره. معناتها رتب بيتك الداخلي، هكا حب يقول رتبوا بيتكم لملموا اوراقكم باش نشوفوا نفس النظره نفس الوجهه ولنصارح بعضنا بعض. فهمني كيفاش؟ يا جماعه راكم اخطاتوا ستوب يزي. هل هنالك تصنيفات مستقبليه بالاسامي بالتسميات وبالشخصيات؟ بالطبيعه اذا تواصل معناتها في حسب رايك اذا باش تواصل في المسار هذا بالطبيعه فهمني معناتها باش نوصلوا نسميوه فلان في قائمه سوداء، فلان اللي عندكم تو هنا فلان الطرف الفلاني معناتها موجود في قائمه اليوم. انا كانك تحكي معناها في سيغ بوسيبيليتي نو سي اون معناها ايفونتواليتي تو سكا دو بلو بوسيبل. انت في ليبيا ناس وقفت الى جانب معناها فهمني معناها الحلف الاطلسي وكانت هي الذراع الطويل معناها فهمني القتل القذافي غير ما كل شيء موجودين في القوائم السوداء اليوم في ليبيا موجودين معناها ما فيش مشكله معناها. فما ناس اللي كانوا يستقبلوا فيه معناها في تونس الى اخره واعتبروهم معناها فهمني كانوا وطنيين وقوميين وثوريين وواحد كل شيء موجودين في القائمات السوداء وستتم محاكمتهم. رد بالك في وقت من الاوقات راهو تم استعمال ميلوزيفيتش باش فلقوا معناها يوغوسلافيا فهمني وخرجوا صربيا بعد حاكموه وانتحر. رد بالك راهو معناها فهمني شوف كيما يقول معناها فهمني هوغو برات فهمني كيفاش نختموا به quand un objet veut devenir sujet il ne sert plus. شكرا لك رفعت بيب الباحث في الشأن الليبي على قبولك الدعوة والحضور معنا في الكابوتشينو.
FM. الكلمة ليك.